السلام عليكم. هذه مكنسة ذكية اسمها روبوفاك من شركة يوفي. المكنسة هذه ذكية تدخل في إنترنت الأشياء، فحبيت أتكلم عن هذا الموضوع وأشبك المكنسة بالإنترنت وأتحكم فيها عن طريق الجوال. أبعطيكم أول شيء معلومات عامة ومعلومات أساسية عن إنترنت الأشياء. أي جهاز أي كائن يتصل بالإنترنت وأتحكم فيه عن طريق الإنترنت، سواء عن طريق الجوال أو عن طريق الكمبيوتر، فهذا يسمى إنترنت الأشياء. الجهاز العادي أو الشيء العادي اللي ما اتصل بالإنترنت، لو وصلته بالإنترنت وصرت أقدر أتحكم فيه بالإنترنت، فهذا صار أو دخل ضمن إنترنت الأشياء. خلنا نفترض انه عندي اللمبة هذه لمبة عادية، وقدرت بأي طريقة أركب لها وصلة وصرت أتحكم باللمبة هذه عن طريق الإنترنت. فصارت اللمبة هذه فصارت اللمبة بعد ما شبكنا اللمبة بالإنترنت وصرت أتحكم فيها عن طريق الجوال، صارت اللمبة ضمن إنترنت الأشياء. المكنسة هذه والأجهزة أو أجهزة كثيرة الآن تجي فيها واي فاي ومستعدة للاتصال في الانترنت والتحكم عن طريق الجوال. فأنت دائما إذا بتشتري جهاز احرص انه يكون يدعم الواي فاي. اي جهاز سواء لمبة، مكيف، مكنسة، ثلاجة، غسالة، اي شيء، علشان تقدر تتحكم فيه عن بعد عن طريق الجوال. اللي بتكلم الآن عنه المكنسة هذه كيف بتحكم فيها عن طريق الجوال. طبعا المكنسة جاية مدعومة، شوفوا إشارة الواي فاي موجودة عليها، فبركب التطبيق الخاص بالمكنسة وأسوي الإعدادات المطلوبة وبعدين أتحكم فيها عن طريق الجوال. سبق تكلمت عن إنترنت الأشياء أكثر من مرة، وسبق سويت شرح كامل بالتفاصيل كيف أحول لمبة عادية الى لمبه ذكيه. سويت تطبيق عملي. احنا دائما مشكلتنا اننا نشوف مواضيع، نشوف كلام، ولكن ما نشوف تطبيق عملي. يجيك مقطع يقول لك انا اقدر اسوي او هذه لمبه ذكيه او هذا الجهاز ذكي تتحكم فيه بسهوله، لكنهم عمليا ما يسوون. نادرا تحصل واحد يطبق عملي. احاول بقدر الامكان اني اذا تكلمت عن شيء اطبقه بشكل عملي وابسط صورته. بشكل عام الانترنت الاشياء أو أي جهاز تبي تشبكه بالإنترنت، هذا شيء تافه، شيء بسيط سهل جدا. أصلا إنترنت الأشياء كلها ليش وجدت؟ علشان تسهيل الحياة. يعني لا تتوقع إنه صعب ولا يحتاج فني ولا يحتاج واحد متخصص بالتقنية، لا، كلها أشياء تافهة بس. فإنترنت الأشياء وإنك تشبك جهاز على الإنترنت وتتحكم فيه عن طريق الجوال، هذا موضوع بسيط وسهل جدا. وأصلا التقنية هذه وجدت علشان تسهيل الحياة وعلشان عامة الناس سواء متخصص بالتقنية أو غير متخصص يقدر يستفيد من هذا الموضوع. مثل الجوالات. الآن الجوالات بكافة أنواعها صار الكل يعرف يتعامل معها، مع أنه في البداية كان الواحد ممكن يستصعب التعامل مع هذه الجوالات أو الجوالات الذكية. إنترنت الأشياء نفس الشيء. الآن أبدأ أطبق التحكم أو أطبق إنترنت الأشياء على الجهاز اللي قدامكم اللي هو المكنسة الذكية وأتحكم فيها عن طريق الجوال. في بعض القواعد المهمة لازم تعرفها علشان ما تواجه صعوبات إذا بتشبك جهاز على الإنترنت. الأجهزة صنفين أو الكائنات صنفين. في أجهزة مثل اللي قدامكم هذا جاي أصلا هو فيه واي فاي ويدعم الاتصال بالإنترنت، وكذلك معه تطبيق، الشركة مسوية تطبيق تقدر تتحكم فيه. وفي أجهزة لا، أصلا جاية أو قديمة قبل موضوع إنترنت الأشياء، فهذه لها إجراءات ثانية سبق شرحتها في اليوتيوب. العوامل الثلاثة اللي تحتاج جهاز يدعم الإنترنت، يقدر يتصل بالإنترنت، وتحتاج جهاز جوال، وتحتاج مصدر إنترنت. جهاز جوالك يتصل بالإنترنت، والجهاز حق إنترنت الأشياء كذلك متصل بنفس الشبكة بنفس الإنترنت، ثم عاد تبدأ بالإعدادات. هذه أهم شيء، أهم قاعدة. عندي الراوتر هذا هو اللي يبث إنترنت ومتصل بالواي فاي اللي يبثه هذا الراوتر جوالي. طيب الجهاز اللي راح أشبكه على الإنترنت لابد يكون متصل كذلك على نفس الواي فاي. يعني جوالي
متصل على هذا الواي فاي، والجهاز هذا متصل على نفس الواي فاي. خلينا نفترض هذا الواي فاي اللي بالبيت، يعني الجهاز هذا لابد يكون متصل بواي فاي البيت بشكل مستمر عشان اقدر اتحكم فيه. يعني ما اقدر انقله الواي فاي ثاني او انقله لشبكه انترنت ثانيه، لا خلاص بالبيت ما يطلع من البيت. اذا بنقله مكان ثاني او بغير شبكه الواي فاي لازم اغير او اعيد من جديد الاعدادات. اما الجوال اللي بتحكم فيه، يعني انا بتحكم بالجهاز هذا عن طريق الجوال، بالاعدادات لابد انه يصير متصل بنفس الشبكه، لكن بعدها عادي يصير متصل بالبيانات، اتحكم فيه من اي مكان. للمعلوميه ترى الان اشرح لكم وانا ما سبق جربت ولا عندي اي خبره عن هذه المكنسه، علشان اثبت لكم ان الموضوع سهل. اي شيء ما اعرفه او صعوبه اواجهه ارجع اقرا وابحث واحصل المعلومه، لانه ما في احد عالم بكل شيء، انا ما اعرف كل شيء، اتعلم. فالموضوع جدا جدا سهل. اول شيء اخذت نظره على الكرتون الخاص بالجهاز، كاتبين هنا انه لهم تطبيق على جوجل بلاي وعلى ابل ستور، كذلك كاتبين هنا انه يدعم امازون اليكسا ويدعم اللي هو جوجل هوم، وهذه من اهم الاشياء اللي لازم تنتبهوا لها، انه يدعم جوجل هوم او يدعم امازون اليكسا على حسب النظام اللي راح تستخدمه في بيتك. هذه بتكلم عنها باخر شيء. اول خطوه راح اثبت التطبيق الخاص بالمكنسه. ثبتت التطبيق، هذا التطبيق الخاص بالجهاز، افتح التطبيق وسجلت مثل اي تطبيق ثاني. الان هنا يقول اد ديفايس، يعني اضافه جهاز، بسوي اضافه الجهاز. هنا اعطاني خيارات. الشركه عندهم لمبات ذكيه، وعندهم المكانس، وعندهم الطفايات، وعندهم الافياش، عندهم اشياء كثيره. اللي انا موجود معي اللي هو المكنسه. بعدين هنا يقول لي اختر اي موديل. وش موديل المكنسه؟ المكنسه عندي هنا اللي هي 26، اشوف موديلها، ممكن 25 ماكس. اشوف الكرتون مكتوب هنا المكنسه 25 سي، 25 سي ماكس اللي هي هذه المكنسه اخترتها. طيب الان يقول اختر الانترنت. الان يبي اختار الشبكه. شوفوا هنا قاعده ثانيه، احد القواعد المهمه، اني لازم افعل اللوكيشن. ليش افعل اللوكيشن؟ عشان اذا بحثت عن الجهاز يحدد الموقع ويبحث ويحصل الجهاز بنفس الموقع. لو ما فعلت اللوكيشن الجوال هنا او التطبيق ما راح يقدر يحصل الجهاز. طيب الان انا فعلت اللوكيشن، تمام. عندي انا متصل بهذه الشبكه وبحط لاحظوا الان بشبك بشبكه الواي فاي الموجوده عندي. التطبيق راح يعطي الجهاز تعليمات انه يشبك بهذه الشبكه. يعني الحين جوالي هنا شابك بالشبكه، والتطبيق حطيت فيه معلومات الشبكه، وبالتالي التطبيق راح يرسل هذه المعلومات للجهاز ويتصل الجهاز بنفس الشبكه، يصير كل الاطراف متصله في بعضها. الان ننتقل الى الخطوه اللي بعدها. يقول لي هنا شغل الجهاز او شغل المكنسه، وهنا ينبه انه لابد يكون الواي فاي يؤشر. هنا عندي الواي فاي شوفوا يؤشر زين. الان اتخذ الخطوه الثانيه او اروح الخطوه الثانيه. يقول لي اتصل او هذا هو، او حصلنا هذا الجهاز، لاني مفعل اللوكيشن هو حصل الجهاز. الان بضيفه، اضفت الجهاز. طيب يوم اضفت الجهاز وش يقول هنا؟ التنبيه اللي معطيني هنا يقول ان الجهاز هذا يبث شبكه واي فاي، فلا بد اني اتصل بشبكه الواي فاي هذه الشبكه اللي تبث الجهاز المكنسه الذكيه. الان كونكتد، ماشي. طيب ابرجع الان للتطبيق. الان اتصلت او متصل بشبكه الواي فاي اللي تبثها المكنسه. انا بجرب انتقل
انتقل للخطوة اللي بعدها. طبعا اصور لكم كل شيء سواء مشت او سواء صار في خطأ، علشان تعرفون انه الموضوع سهل والواحد يبتدي يجرب حتى يوصل الى نتيجة. شوف الان يسوي كونكتنج، لاحظوا 8 البيت، والمكنسة راح تتصل بشبكة واي فاي البيت، ولازم تصير مفعل اللوكيشن علشان التطبيق يقدر يحصل. لاحظوا الآن التطبيق وصل يقول successfully added، انه حصلنا المكنسة او حصلنا الجهاز، وحط لي اسم اقدر اسميه اي اسم. اقول بجرب بالعربي، بقول مكنسة، بسميه مكنسة واحد، بجرب اني بالعربي، ما ادري عاد هو ياخذه بالعربي ولا لا. بعدين اقول سيف نيم، حفظتها الحين، وبعدها اوكي. طيب الحين نبي نجرب. شوف المكنسة طلعت عندي، لو عندي اكثر من جهاز، لو عندي لمبه ومكنسه ثانيه راح تطلع واحده هنا واحده هنا واحده هنا حسب عدد الاجهزه اللي اضيفه بالتطبيق. طيب وصلنا للخطوه النهائيه اللي هي اجرب تشغيل المكنسه. اشتغلت المكنسه، اوقفه، وقفته، افتح على اعداداته. هنا يعطيني تنبيهات هي المكان. طبعا هذه تعليمات كاملة. زين خلاص دان. طيب الآن هنا أقدر أتحكم بالمكنسة على كيفي. أبيها تروح تشبك، شوفها ضغطت هنا عشان تشبك بالشاحن. لحظة الحين بعيدة لكم، لحظة أكمل معكم بعض الخصائص. هنا إذا أبي ترجع قلنا للشاحن، شوفوا الآن بترجع للشاحن. طيب هنا قلنا احنا هنا الجدولة، إذا صرت أبي تشتغل بأوقات محددة وتطفى تلقائيا. عندنا هنا المود اللي هي طريقة كيف تبغاها تشتغل. عندي هنا لاحظوا هذه إذا أبيه تحاذي الجدران، يعني تباري الساس، وهذه إذا أبيها تدور، وهذه اوتوماتيك، وهذه 30 دقيقة. ففي خصائص كثيرة. زين هنا يعطيني علامة يقول لي ان الشحن فل. من الاشياء المهمة اللي بتكلم عنها الحين خل بس اخلص السنابة هذه بعدين اتكلم. ممكن في تساؤل يجي عند بعض. طيب السؤال اللي يطرح نفسه، المكنسة هذه جاي معها ريموت، طبعا هذا ريموت المكيف لاني ما حصلت الريموت حقه. طيب انا ما ابي استخدمه عن طريق، ما ابي اشغله عن بعد، فما لي حاجه اني اشغله عن طريق الجوال. ماشي، اقدر اتحكم به بالريموت. هذا سؤال يجي كثير. طيب انا وش استفيد اني اذا شريت جهازي كله تطبيق بالجوال؟ الريموت مهما وصل يبقى انه العمل فيه محدود. ليش الجوالات في السابق لهن ازرار، اما الجوالات الجديده كلها جايه باللمس، علشان تقدر الشركات تسوي لها تحديثات، تقدر تطوره. لكن اما اللي يجي ازرار، خلينا نفترض اني بغير اماكن الازرار، خلاص ما اقدر. لكن لو انها لمس قدرنا نغير اي شيء، اضافه الى الخصائص الاضافيه. هذه الازرار خلاص محصوره بفانكشنز محدد. المعذرة ترى انسى اخر نقطة قلتها، لكن احنا تكلمنا عن ليش استخدم الجوال وتطبيق الجهاز طالما انه عندي ريموت. مثل ما قلت لكم انه الريموت خلاص محصور بازرار محددة، اما التطبيق لا، يصير فيه فانكشنز، يصير فيه خصائص اكثر. الريموت يصير واحد يودي قدام ويرجع يطفي ويشغل وبس، لكن الجوال بنحصل فيه خصائص كثيرة جدا، مثلا الجدولة. شوفوا كيف هنا أقدر أجدول الجهاز هذا طول أيام الأسبوع، أخليه يشتغل ويطفى بأوقات أحدد طول أيام الأسبوع. بالريموتات ما أقدر أسويها، حتى لو كان بالريموت فيه تايمر، فيه توقيت راح يشغل مرة واحدة، ما أقدر أتحكم فيه وأخليه مالتي فانكشنز،
اقدر اشغله عده مرات، واقدر اسوي له عده خصائص او عده مجموعه اعمال يسويها بوقت واحد. فالتطبيقات، فعشان كذا دائما التطبيق افضل من الريموتات. الشيء الثاني، الريموت يضيع. الان عندي المكنسه هذه ريموتها انا ما ادري وينه، هذا ريموت المكيف بس عشان اعطيكم مثال، لكن المكنسه انا ريموتها ما ادري وينه. عشان كذا خلاص، سواء كان الريموت موجود او مو موجود، اقدر اتحكم بالجهاز عن طريق الجوال، ومن اي جوال ومن اي مكان. يعني التطبيق نفسه اللي موجود بجوالي اقدر احطه باي جوال ثاني، وادخل بنفس اليوزر نيم والباسورد، راح احصل المكنسه موجوده عندي بحسابي او موجوده بالتطبيق. يعني هذه هي المكنسه الان موجوده هنا، لو بدخل بحسابي هذا بالتطبيق في اي جوال ثاني راح احصل المكنسه هذه، وراح احصل كل الاجهزه الثانيه موجوده بنفس التطبيق. الان ابنتقل للخطوه اللي قلتها لكم بالبدايه. طيب انا وش استفيد اذا صار الجهاز يدعم جوجل هوم؟ موضوع ليش احرص ان الجهاز اللي بشتريه يدعم جوجل هوم المهمه. انا علشان اشغل هذا الجهاز عندي جهاز ثاني، ابى اثبت التطبيق الخاص بالجهاز الثاني. خلينا نفترض ان عندي 10 اجهزه من شركه بجهاز اشغل التطبيق الخاص فيه. جوجل هوم واليكسا ميزته انه يجمع كل الاجهزه بتطبيق واحد. اركب تطبيق الجهاز هذا مره واحده، ثم عاد ادمجه مع جوجل هوم واحذف التطبيق، واصير خلاص اتحكم بالجهاز عن طريق جوجل هوم او اليكسا، وكذلك اتحكم بالاوامر الصوتيه. فاذا صار عندي 10 اجهزه بدل ما يكون عندي 10 تطبيقات، لا، يصير عندي تطبيق واحد اللي هو جوجل هوم او اليكسا اتحكم. ارجع للخطوه حقت جوجل هوم. مثل ما قلت لكم، يصير عندي بالبيت اتحكم فيها عن طريق تطبيق واحد اللي هو جوجل هوم. فعشان جوجل هوم او نظام اليكسا، امازون اليكسا، او يفضلون اليكسا، وفي ناس يفضلون جوجل هوم. هنا خلصت الشرح. اعذروني تراي احيانا ما اعرف اشرح، لكن حاولت بقدر الامكان ابسط الصوره واطبق تطبيق عملي. احنا مشكلتنا دائما